السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ليث. اليوم يا جماعة بلعبة Bomberman، وحنكمل يا جماعة من محل ما وصلنا يا جماعة الحلقة الماضية. بس قبل ما نبدأ يا ريت لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، ويلا يا جماعة نبدأ. من محل ما وصلنا هنا وصلنا يا جماعة، تمام. اتوقع يا جماعة كنت العب يا جماعة بالتسجيل وهيك، فتسجيل يمكن قطع معاي، فراح تشوفوا يا جماعة اني موصل لهنا. okay بسم الله، خلينا نحط هنا يا جماعة قنبلة، ونحط هنا يا جماعة قنبلة. okay okay جدا، يا الله محلى الحبكة. يعني انا ارتحت الصراحة، ارتحت. okay okay ابلع قنبلة. okay قنبلة، يي متت. okay خفت والله. اول مرة بتفقع فيها القنبلة زي هيك طريقة غريبة، تمام. اوب ابلعي، اوه قنبلتين ورا بعض، يلا. okay okay يا الله، هذا بيقدر يمشي بين البلاط، يا الله. والحل okay okay لا اوه متت. okay معلش، حنتبه يا جماعة كيف العب، تمام. على فكرة انا ما حطيت قنبلة والله، ما بتوقع حطيت قنبلة. okay شكله ال keyboard يعني حط لحاله قنبلة. save، okay save، تمام. okay هذا البين البلاط بتخوث ولا ابصر شو وضعه. okay يلا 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 يلا، لا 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 ما حدش مات، يلا. okay okay الله بعيننا، بسرعة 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 يا بيي يا جماعة يا جماعة. okay حشرنا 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 النصاب، الحمد لله تريحنا منه. ليش لحقني انا مش عارف الصراحة، شو بده مني بعرفش بعرفش. okay بسم الله، يلا يلا يا الله، بس كنت بدي الحقه. ابلع انت يا رب ينحشر، يا رب ينحشر. okay الحمد لله حشرناه بسرعة. خلينا نيجي هنا يا جماعة، save. okay الحمد لله برضه، لا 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 ما حطيت قنبلة يا جماعة، صدقوني ما حطيت قنبلة، لحاله حط قنبلة، تمام. ال keyboard حط لحاله قنبلة، يمكن في كبسة auto انا بضغط عليه ولا مش عارف. okay تمام، قنبلة هنا قنبلة هنا. okay اوه بقدر احط ثلاث قنابل، والله هسه انتبهت اني بقدر احط ثلاث قنابل، لاني ناسي يا جماعة زمان ما لعبت هاي اللعبة. okay okay حشود وحشود وحشود، الحمد لله ابلع، الحمد لله انقذت حالي الصراحة. save. okay هسه هذا النصاب، ابلع ابلع. okay انا حاجي بين الثلاث. okay ابلع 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 ابلع. okay وحاجي هنا، شوف كيف هسه كيف راح اعذبك. هسه لازم ندور الباب يا جماعة. okay بسم الله، تمام. وحاجي هنا. okay وحاجي هنا يا جماعة، حط هنا قنبلة، حط هنا برضه قنبلة. okay قنبلة قنبلة. okay يلا بسم الله، الباب وين القنبلة؟ يلا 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 بدي الباب يا جماعة. تصدقوا يا جماعة لو طلع لي برضه كمان قنبلة بكون اشي يا جماعة جدا حلو، تمام. okay قنبلة هنا يا جماعة، قنبلة هنا يا جماعة. okay قنبلة هنا برضه يا جماعة، مش راح ازهق. قنبلة هنا قنبلة هنا. okay قنبلة هنا. اوه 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 حبعد، اوه في قوة الشبح نسيت ما شفتهاش والله. okay اخذتها يا جماعة، اتوقع كم قنبلة بس بقدر احط. okay بسم الله يلا. والله يا جماعة قوة القنبلة صارت كثير قوية، وحنتبه هاي المرة، تمام. هاي مقوية للقنبلة، بتصير القنبلة تاعتي جدا قوية. okay وحنتبه من هذا الموضوع لانه قنبلتي صارت كثير قوية، تمام. والله يا جماعة طول ما هي قوية انا هيك وحختم اللعبة بثواني. مش عارف يا جماعة قد ايه level فيها. okay بسم الله، الباب خلاص فزنا يا جماعة، فوز فوز فوز. okay الحمد لله فزنا يا جماعة، تمام. level 8 stage 8، بسم الله save. okay اعطانا قنبلة، يلا بسم الله. okay تمام، خلينا نجي هنا يا جماعة نحط هنا قنبلة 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 قنبلة. okay بسم الله، اوه لقينا الباب. هسه حاجي، لا انحشرت يا جماعة، لا مش طبيعية اللعبة. okay okay تمام بسم الله، قنبلة قنبلة. okay بسم الله تمام، وحط هنا قنبلة. okay يلا بسم الله، قنبلة قنبلة. okay قنبلة هنا يا جماعة، قنبلة هنا يا جماعة. okay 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 okay، لا شو عملت انا؟ انا شو عملت؟ انا شو عملت؟ okay okay okay، لا يا هو يا راس البطاطا، ليش هيك سريع؟ okay يا هو بسرعة، لا لا كثير سريع يا جماعة، معلش معلش والله كثير سريع كثير سريع، مش طبيعي هذا راس الفطيرة ولا راس البيضة، كثير سريع مش لهالدرجة. okay واحدة ثنتين ثلاثة. okay تعال هنا، واحدة. okay حط واحدة هنا، واحدة هنا، واحدة هنا، وانا بعمل نفس الغلط، بضلني اضرب ام الباب. okay بسم الله، وحاجي هنا. okay حط واحدة هنا، حط واحدة هنا، تمام. حنتبه لانه في الباب، خلص هسه عرفت انه في باب. okay حط واحدة هنا، حط واحدة هنا، حط واحدة. يهو يهو يا مش يا معلم. okay مالك مالك هيك سريع؟ شفتوا كيف يا جماعة هجم علي؟ يعني حرام، يعني فهمتوا كيف؟ بسم الله تعال نيجي هنا. okay تعال نيجي هنا. okay رح نيجي هنا. okay بسم الله، يلا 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 افقع انت. okay بسم الله، خلينا نيجي هنا، حط قنبلة قنبلة. okay قنبلة، لحظة. لا انا قتلت حالي بذكائي. تمام، فيش اشي هنا، خليني اجي هنا، فيش اشي هنا برضو، خليني اجي هنا، فيش فيش فيش. يهو بسم الله بسم الله. okay انا عارف اني حموت وانا عارف حجيب العيد، فحظلني ماشي دغري. okay بسم الله، يلا حط قنبلة. okay وشو يعني هاي؟ okay شو ما فهمت. okay بسم الله، قنبلة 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 قنبلة، يلا قنبلة، بلع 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 كلكم، يلا يلا. كيف ليش بتموتوش؟ يهو موتوا. يهو ما فهمت يا جماعة، انا ما فهمتش كيف، ليش القنبلة بتضغطش؟ okay والله يا جماعة مش عارف الصراحة. خلينا نيجي يا جماعة. okay القنبلة مش عارف ليش بتضغطش، راح اشوف يا جماعة ليش بتضغطش القنبلة. okay حليت يا جماعة مشكلة المحاكي الحمد لله. okay وقتلت الوحوش لانه الوحوش صراحة غلبوني. تمام، حندخل يا جماعة على ال stage اللي بعده اللي هو يا جماعة اتوقع انه حيكون stage 10. okay بسم الله، يلا stage 10 كيف حيكون؟ واخدت يا جماعة قنبلة او طاقة زي ما خليكوا اسوجكوا كيف الطاقة. بسم الله، حط قنبلة قنبلتين، شوف كيف ما حيفقعوا الا ما انا افقعهم. شوفوا كيف في كبسة بال keyboard انا بضغطها علشان يا جماعة يفقعوا بشكل تلقائي. okay بسم الله، بي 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 بي. okay هسه يا جماعة صارت اللعبة جدا محمسه. okay خلينا نحط هنا قنبلة. تمام، حط هنا قنبلة. okay بسم الله، نيجي هنا بي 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 بي. okay بي. تمام، خلينا نحط هنا قنبلة، خلينا نحط هنا قنبلة، هنا قنبلة، وخلينا نضغط يا جماعة بي بي بي. okay يا جماعة هذا انا بكرهه، انا بكرهه يا جماعة. لا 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 لا, لا. okay okay جماعة هذا انا بكرهه. قنبلة قنبلة قنبلة. okay بسم الله، هذول كلهم الشلة بكرههم. okay ماتوا الاثنين هذول اللي بكرههم. في هذا الشبح، عرفت يا جماعة شو بيعمل الشبح هذا يا جماعة؟ بكل اختصار انه نشبه الصراحة يعني. okay عرفت شو بيعمل؟ بس بيمشي بين الحيط وبيبعد عن قنبلتك، هي هي مشكلته. قتلنا يا جماعة واحد منهم بسم الله، مع اني ما حطيتش قنبلة، ال keyboard اعوج. okay بسم الله، إيه يلا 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 بي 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 ابلع. okay الباب بديش اجيب العيد واقتل الباب، إيه افجر الباب. لا ما حطيتش قنبلة الصراحة بي. okay تمام، لو هيك يطلع لي طاقة هيك قوية افجر الاشباح، اعمل اللي بدي اياه، بس مش لاقي يا جماعة. okay تمام، خلينا نحط قنبلة يا جماعة هنا، ابلع. okay انا عارف يعني انك وبع. okay يا رب يا رب يجي لي، يا رب يجي، ان شاء الله حستناك. يهو خلاص مش راح استناك، خليني يمشي يا جماعة لعنده. okay في برضه نشبة معاه، 4 نشبات، في نشبة معلقة. okay okay لحظة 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 يا جماعة. okay واحدة ابلع هنا، هنا قنبلة قنبلة. okay بي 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 بي. اوه ايش يعني هاي؟ بصير اسرع. okay بسم الله يا جماعة، ماني عارف بتصير اسرع ولا كيف انا. لا بي شغلها بالغلط، هاي محطوطة. اوه يا جماعة شفتوا كيف؟ شفتوا ولا ما شفتوا؟ عملت حركة غلط يا جماعة. okay اكتشفت اشي انه ال keyboard مرات بحط لحاله قنبلة. ايه يا جماعة صرت اقدر افوت بالحيط، والله يا جماعة اشي غريب. okay قتلت حالي، صرت اقدر افوت بالحيط يا جماعة، والله ما انتبهت لهي القدرة. okay بسم الله. okay يلا يا رب يا رب يجوا الاثنين. okay تمام ما علينا ما علينا. okay قنبلة قنبلة قنبلة. okay بسم الله بي بي بي. okay قنبلة ابلع. okay انت. okay شغل هاي. تمام بسم الله، صرت يا جماعة اقدر ادخل بالحيط يعني زي اشباح. okay يلا يلا بي بي بي. لا مش اقتل حالي، اللعبة فهمتني غلط. okay بي. okay قتلناه الحمد لله يا جماعة، قتلناه. يهو لا والله ما حطيت قنابل، هو انتم على مزاجكم بتحطوا قنبلة. okay بسم الله ابلع ابلع. okay بقدر اتخبى بالحيط. okay بي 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 الحمد لله قتلتك. هسه بقدر اتخبى بالحيط زي ما انتم شايفين، بخترق الحيط وبروح وين ما بدي. وحروح يا جماعة عند الباب، الباب هيو هناك من اول ما لقيناه اول ال level. بسم الله خلينا نيجي عليه. okay خلص انا الصراحة قرفت لهنا يا جماعة، يمكن اوقف، راح اوقف لانه مضى على الفيديو كثير وقت. okay يهو مش هسه، هاي يا جماعة خليها الفيديو الجاي. okay خلينا نعمل save هنا ونيجي نوقف شوي اللعبة. الى هنا يا جماعة وصلنا نهاية هذا الفيديو، اتمنى يا جماعة هذا الفيديو يعجبكم، يا ريت لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة. وبس كان معكم ليث من قناة ليث Gaming 0000، ومع السلامة.